السلام عليكم، أزول فلاون، الحمد لله راكم كاع بخير وجمعة مقبولة ان شاء الله. Bon، هنايا على بالكم رانا عندنا 7 سوايع زيادة على الجزائر عاصمة، على تمنراست. Donc راني في هونغ كونغ. هونغ كونغ على بالكم ولاية مستقلة على حساب الصين بال 97. هونغ كونغ راهي في الصين ولكن عندها دولة وحدها، دولة وحدها. وعلى بالكم عندهم اتفاقيات مع انجليز، كما بكري كانت انجليزية هذه هونغ كونغ. وهذو الاتفاقيات واش يقولوا؟ يقولوا باللي في هذو 50 سنة الصين ما عندهاش القانون تقلب الحرية ولا الحكومة تاع هونغ كونغ حتى 2047. ولكن الصين بدات تزيكزاكي كيما الحكومة تاعنا، كيما العسكر تاعنا، كيما النواب تاعنا، بداو يزيكزاكو، بداو يمنعوا شي صوالح هنايا في هونغ كونغ، بداو يمنعوا شوية حريات، بغاو يمنعوا فيسبوك، بغاو يمنعوا جوجل. Parce que لازم تفهموا حاجة يا الشعب الجزائري، هذه هونغ كونغ شكون اللي بناها؟ بناتها انجليز. وعلى بالكم باللي اي بلاد اللي قلبتها، اللي حكمت فيها انجليز، كيما سنغافور، كيما هونغ كونغ، كيما الهند، ديما ما شاء الله. شوفوا le résultat، شوفوا le résultat وديروا مقارنة بين اي بلاد اللي قلبتها فرنسا: ازمة سياسيه، ازمة اقتصاديه، ازمة اجتماعيه. بصح اي بلاد اللي قلبتها انجليز، شوفوا ما شاء الله، incroyable. على بالكم هذه هونغ كونغ كيما عنابة même، يعني كيما عنابة، c'est-à-dire باللي شحال فيها؟ 1000 kilomètres carrés. هذا مكان 1000 kilomètres carrés. عنابة فيها 1439، 1439 كيلومتر مربع. هذه même pas 1000 kilomètres carrés. وشوفوا شوفوا ما شاء الله، حاجة incroyable. هذو اللي بغوا بلادهم، اللي صنعوا بلادهم، اللي ما يبيعوش الثروات كما الحكومه، العسكر تاعنا catastrophe. الجندي يموت، الوزير دفاع même pas يروح لدفينتو. على بالكم بلي حاجة ما تخرج كاع في الراس. ثلاثة جنود ربي يرحمهم قتلوهم، ما على بالناش كاع شكون اللي قتلهم، même pas الوزير الدفاع يروح دفينه تاعهم. هنا على بالكم واحد كان يموت جندي، البلاد complet تطروش، بلاد complet تطروش. هذو اللي بغوا بلادهم، هذو شفتوا اللي بغوا بلادهم ولا لا؟ اللي يموتوا على بلادهم. Excuse me, thank you very much. شفتوا la différence ولا لا؟ نقاوة، حضارة، ثقافة، اقتصاد. على بالكم بلي هذه هونغ كونغ كما قلت لكم عندها c'est la taille de عنابة. ال PIB تاع هونغ كونغ، يعني ثروات يدخلوا كل عام، على بالكم باللي deux fois plus que الجزائر، deux fois plus، 310 milliards de dollars. هذه هونغ كونغ ولاية برك، ولاية كيما عنابة، 310 مليار دولار. الجزائر 160، 170. هذاك لو كان صح ولا ماشي صح، احنا ما على بالناش كاع واش صح واش مش صح. Regardez la différence, c'est extraordinaire, extraordinaire. C'est magnifique. وعلى بالكم هذا حي برك، هذا واحد اللي نوريه لكم، c'est un simple quartier هذا في هذه الولايه. كاع الولاية كيما هاك. ال port تاعهم هو الخامس كاع في العالم. Imaginez عنابة، ال port تاع عنابة يكون الخامس في العالم. Eh ben هونغ كونغ كيما هاك، كيما هاك. C'est vraiment extraordinaire. Alors كاين الناس يقولوا يا رشيد كي درت جيت لي هنا، كيف ما عندك لا فيزا لا passeport لا والو؟ دوك نفهمكم كلشي، OK. على بالكم مالناش شفافية jusqu'à la fin، نوجد لكم كلشي à l'avance. فهمتوني ولا لا؟ نهار تشوفوا راجل سياسي جزائري يدير لكم كيما انايا، هذاك النهار استعرفوا به. Mais c'est pas demain la veille que ça va arriver. Alors دوك نوريكم، نصب لكم بلاصة شابه اللي فيها شوية الضوء. Voilà، hôtel InterContinental ما شاء الله. Alors بسم الله. Passeport، passeport، وين راك يا ال passeport؟ Voilà، voilà passeport algérien. Voilà نجيب لكم الضوء شباب. ايا بسم الله. تعرفوا ال passeport algérien تحسوه؟ Voilà. قاز رشيد comme d'habitude. وشوفوا داروا لي ورقة agrafée hop، parce que ما كانش بلاصة في ال passeport تاعي. على بالكم هذو السراقين، هذو الخونة راهم يحكموا في البلاد، راهم يبيعوا في البلاد. وشفتوا واش داروا البارح، باعوا الغاز والبترول تاع الجزائر عادي عادي. Voilà، visa permitted to remain until 28 نوفمبر. يعني هذا الفيزا يساعدني ما نقعد لي انا حتى le 28 نوفمبر. نكاز رشيد، voilà، بال numéro، بالرقم، بكل شيء. Voilà، راكم تشوفوا، hop، agrafé، parce que هادو les salopards، هادو les voyous تاع Alger ما بغاوش يعاودوا les passeports. Voilà، شفتوا، دخلت le 14 نوفمبر، 14 نوفمبر، وعندي حتى ل 28 نوفمبر بعد بقى لي هنا. واللي ما يامنش، شوفوا ال numéro تاع ال passeport: 154762525. وشوفوا ال passeport تاعي، est-ce que c'est ال numéro algérien ولا لا؟ 154762525. Donc voilà، دخلت بال passeport الجزائري parce que هذا ما عندي، عندي passeport جزائري برك، parce que هذو les voyous هذو راهم يحكموا في البلاد، اللي راهم يستعمرونا في البلاد، ما بغاوش يعاودوا les passeports. راه obligé naviguer كيما هاك، يديروا لي الفيزا ب l'agrafeuse. ماشي catastrophe؟ ياه، ماشي catastrophe؟ هادو ديروا فيهم الثقة باه يديروا انتخابات مع بدوي اللي زور 6 ملايين استمارات. هادو ديروا فيهم الثقة اللي باعوا البلاد البارح عادي مع هذو النواب، هذو les voyous. لو كان عربي بن مهدي بالكلاش يعطي لهم. Catastrophe. هادو ديروا فيهم الثقه، 9 شهور حراك وراهم يبيعوا في البلاد. Catastrophe، catastrophe. شفتوا ولا لا؟ معايا ويبلوكوني، permis ما عاودوهوليش من 2014، passeport ما بغاوش يعاودوه لي فاني، اقامه ما بغاوش يعطوها لي، carte de vote ما بغاوش يعطوها لي، مكتب تاع الحزب قلعوه لنا من Alger. Eh ben معايا ويديروا لنا صعوبات ورانا ندوروا عادي. Passeport جزائري، فهمتوني ولا لا؟ Passeport جزائري، معايا ويبلوكو. والحمد لله، ارض الله واسعه، ارض الله واسعه، وارض الله واسعه. اليوم الجمعة ان شاء الله، فهمتوني؟ Bon، يا الشعب الجزائري، رانا نشبعوا الضحك في العالم، والله رانا نشبعوا الضحك. على بالكم هونغ كونغ، كما قلت لكم، لازم تفهموا حاجه: في الصين ممنوع جوجل، ممنوع فيسبوك، ما كاش. انا كنت في بيكان، ممنوع، ما تقدروش كاع تروحوا فيسبوك. بغيت ندير لكم ال live، الصين impossible. والصين هذه حكومة ديكتاتوريه كما في الجزائر، بغات تمنع فهذه فيسبوك هنايا في هونغ كونغ. ولكن هنا الشبيبة تاع هونغ كونغ، les hommes، les hommes، les hommes، c'est pour ça جيت اللي هنا من 2014 وراهم يكافحوا، راهم يكافحوا، راهم يكافحوا، راهم يكافحوا، راهم يقولوا ديكتاتوريه تاع الصين، ديروا واش تبغوا، والله والله ما نفشلوا، خلونا الحرية تاعنا، خلونا الحكومة تاعنا، ما تمنعوا لنا لا حريتنا، لا فيسبوك لا جوجل. ها la preuve، هذه الاشاره، برهان، راني ندير لكم فيسبوك من هونغ كونغ، parce que هذه الصين صح في المجال الاقتصادي ما شاء الله راهي number one، بصح في المجال الحريات، في المجال السياسي، ديكتاتورية كحلة. وشوفوا واش داروا في 89، قتلوا 1000 واحد ودحسوا للشعب على les chars. راكم تسمعوا ولا لا؟ الصين قتلت الناس ب les chars، ب les chars، كيما بغاو يديروا في الجزائر ب les chars. C'est grave واش راه صاري. وهنايا مساكين كل يوم راهم يديروا مظاهرات، بصح مظاهره professionnelle، يعني ما كاش تمسخير، ما كاش تمسخير، ما كاش تمسخير. واش داروا هنا الصين؟ داروا واحد ال gaz spécial، سمعوا مليح، gaz spécial، باللي كي يديروا مظاهرات هذا الغاز يمشي بال les décibels، بال les décibels، يعني عنده la taille كيما تاع مكحله صغيره. وكي يشوفوا الناس يديروا هذاك المكحله كيما هاك، والناس تنظر من وذنيها، من كرشها، من راسها. يعني c'est grave واش هما يديروا. وهذه الحكومة تاع الجزائر ممكن تشري هذا ال gaz spécial بهكاك ما يكونوش مظاهرات في الجزائر. يا الشعب الجزائري فيقوا، هذو الحكام ما يبغوش الخير تاع البلاد، هذو الحكام ما يبغوش الخير تاع الشعب. كيما هذو يبغوا الخير تاع شعبهم وتاع بلادهم. هذه la preuve، ها شوفوا بعينيكم البلاد ما شاء الله، شوفوا البلاد ما شاء الله كي دايره، شوفوا البلاد ما شاء الله كي دايرة fort. على بالكم fort، واحد يبغي يبكي، يبغي يبكي تشوفوا الناس. على بالكم شحال فيهم هنايا؟ 7 ملايين ونص برك، 7 millions et demi d'habitants. Sur 1100 km². Annaba, c'est 1439 km². وشوفوا ما شاء الله كي داير هذا البلاد، incroyable. على بالكم العالم complet يبغي يجي يعيش اللي هنا. راكم تسمعوا؟ العالم complet يبغي يجي يعيش اللي هنا، وعلى بالكم بلا فيزا. اي واحد، اي جزائري، سمعوني مليح، اي جزائري يبغي يجي هونغ كونغ يدخل avec grand plaisir، حتى توصلوا في la PAF، la police des frontières، يعطوكم automatique visa. راكم تسمعوا مليح ولا لا؟ اي جزائري من تمنراست ولا عين قزام ولا نعامه ولا سطيف ولا غردايه ولا تيسيمسيلت ولا عين دفله، يقدر يجي هنايا هونغ كونغ بلا dossier بلا والو. يجي كيما انايا، passeport جزائري، يهبط المطار هنايا ويعطوا visa automatique تاع 14 يوم. راكم تسمعوا ولا لا؟ يعني بلا dossier بلا والو، خدام ماشي خدام، يقابلوا اي واحد من 170 بلاد. راكم تسمعوا مليح يا الشعب الجزائري؟ هونغ كونغ، وشوفوا ما شاء الله، خير من فرنسا، خير من الامريكان، خير من الانجليز. تقبل اي مواطن من 170 دوله، بدون ملف، بدون فيزا. اي واحد يقدر يجي لهنا لهونغ كونغ، يجي المطار يعطوا فيزا كيما انايا 14 يوم. راكم تسمعوا ولا لا؟ يعني خدام ماشي خدام، ما يحوس، ما يدخلوش في les détails. Voilà، 14 يوم. نزيد نوريها لكم بتامنوا. Voilà، اي واحد يقدر يجي لهنا من 170 دولة ويجي normal. Donc اي جزائري يقدر يجي لهنا، aucun problème، يوصل لي هنا ويعطوا له visa automatique، ما يهضروا معاه ما والو، ما يقولوا شكون باباك، ما يقولوا شكون امك. ادخل وليدي، اقعد 14 يوم وادخل بلادك. Voilà، هذا هو ال principe تاع هونغ كونغ. ادخلوا عادي بال passeport الجزائري هنايا، خير من الامريكان، خير من فرنسا اللي تموتوا عليها. راكم تسمعوا ولا لا؟ C'est très important تفهموا باللي كاين بلدان ouverts ouverts، مفتوحين. Vous pouvez pas imaginer شحال ouverts. وشوفوا شوفوا شوفوا ما شاء الله، شوفوا، c'est incroyable incroyable كي تشوفوا بلدان كيما هاك. حنايا على بالكم نفس الشيء كيما سنغافور، كيف كيف، بصح سنغافور بالفيزا وصعيبه يعطوكم الفيزا، يعطونا الفيزا. شوفوا ما شاء الله، شوفوا. وبلادنا ربي يحكموا فيها فوق 80 سنه، ما يعرفوا لا فيسبوك لا جوجل لا والو، يعرفوا يدخلوا الناس الحبوسات. على بالكم ça fait mal au cœur. سمعت واحد مسكين دخلوه 25 سنه، ما شاء الله يكتب مليح على الحراك، راحوا يدخلوه الحبس. ما تحشموش على روحكم انتوما؟ Vous n'avez pas honte, bande de gouvernants voyous. حكومة تاع سراقين، des traîtres، خدعتوا البلاد، بعتوا البلاد، وراكم تدخلوا الشبيبة الجزائرية في البلاد. ما تحشموش على روحكم؟ ياه، العالم complet راه يتقدم وانتم راكم تدخلوا الشبيبة في الحبوسات. ما تخافوش ربي اليوم الجمعه؟ ما تخافوش ربي؟ شكون انتوما؟ شكون انتوما راكم تفسدوا في بلادنا، بلاد الشهداء ربي يرحمهم، راكم تبيعوا فيها. على بالكم بربي ان شاء الله والله لخلصتوها غاليه. وهذو النواب هذو قلت لكم العربي بدا يجي يعطيكم بالخلاش. بس نقول لكم حاجه، الايام الدور، الايام الدور، والايام الدور. فرنسا 132 سنة قاعدة في البلاد، عيات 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 وخرجوها. Bon، دارت ولادها راهم يحكموا فيها، صح. الايام الدور كيما هاك، راكم تشوفوا الايام الدور، الايام الدور. نقول لكم حاجة ولا لا؟ والله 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 وكي الايام يدوروا ان شاء الله، يا والله لا دخلناكم بالحبس اللي بعتوا البلاد البارح يا النواب. على حساب القانون الجزائري 10 سنين حبس، باه تفكروا مليح واش درتوا. راكم تسمعوا ولا لا؟ 10 سنين حبس بطريقة قانونيه. اي واحد اللي خدع البلاد، اللي باع البلاد، والله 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 لا دخل الحبس 10 سنين ان شاء الله. نتوما تبيعوا البلاد، نتوما تبيعوا ثروات تاع الناس الجنوب، تاع اليزي، تاع ادرار، تاع جانيت، تاع عين صالح، تاع تمنراست، تاع غردايه. ما تحشموش على رواحكم؟ شكون نتوما؟ شراوكم ب 30 مليون وتبيعوا البلاد على 30 مليون. ما تخافوش ربي نتوما؟ لو كان رانا في الوقت الاستعمار تبيعوا البلاد عادي. نتوما خوانا، نتوما vous êtes des traîtres. راكم تسمعوا؟ شوفوا الناس اللي يبغوا بلادهم، شوفوا هذو يبيعوا البلاد، هذو ما يبيعوش البلاد، هذو ما يشروهمش ب 30 مليون كيما نتوما. Catastrophe واش درتو. والاركان الجيش، شكون نتوما؟ شكون باه تبيعوا البلاد كيما هكا؟ ما تحشموش على روحكم انتوما؟ ال budget اللي عندكم ما شاء الله تزيدوا تبيعوا في البلاد. Vous n'avez pas honte؟ Vous n'avez pas honte, l'état-major de l'armée algérienne, de vendre l'Algérie pour des clopinettes pour? Oui, bonjour. Bonjour monsieur Nekkaz. ايه السلام عليكم، ها شفتوا الزول في الاول، واش راكم؟ كي راكم دايرين؟ اه les amis، ها justement راني مع الشعب الجزائري وراني نقول لهم ها ادخلوا هنا في هونغ كونغ sans visa. Est-ce que vous êtes venu avec visa ou pas؟ Non. اه لا تعرف بك. اه لا en direct، ها صح en Chine ما كاش فيسبوك، ممنوع. En Chine, ils ont. Ah, il y a pas, en Chine, il n'y a pas Facebook. Regarde. Pour les Chinois. Non, même pour moi. Moi, j'étais à Pékin. والله, ما À Facebook. Pékin ça passe. Ça, à Hong Kong. Hong Kong, à ça Pékin, passe. Ça passe pas. Voilà. À Pékin ça passe pas. Ça, à Hong Kong ça passe. Voilà, يعطيك الصحة، بس هونغ كونغ c'est région autonome، راكم تشوفوا les Algériens، ها مانيش نكذب عليكم، ها اجي شوف هكاك الضوء يمشي مليح. Alors واش تقولوا للشعب الجزائري؟ نقول لهم السلام عليكم. السلام عليكم، لا خاطرنا سياسه. مانيش نهضروا على السياسة، نهضروا على هونغ كونغ، هضروا لي على هونغ كونغ، عجبكم الحالة الناس في هونغ كونغ ولا لا؟ بزاف. يا بزاف. على احكوا لي على الجزائر ما يديروش كيما هكا، علاش؟ هذا عبا كان ندخلوا في هذا الموضوع غادي نتعمقوا غادي ما لا لا، اقتصاد برك، حتى هذا la ما semaine كان. prochaine ما نكملوش. لا لا، اقتصاد برك، économiquement كيف هونغ كونغ 7 millions et demi d'habitants, même pas 1100 kilomètres carrés، داروا جنة هنايا، comment ça se fait؟ كي داروا؟ لا بترول لا غاز لا والو. C'est compliqué. Bon. C'est quoi la solution؟ كيف يخدموا وحنا ما خدموش ولا كذا؟ انا شوف les Chinois مع les Algériens، مش مع les Algériens، مع les Arabes، انا pour moi اه arabes berbères كاع. mentalité كاع ça n'a rien à voir، la mentalité في الخدمه، في المعيشه، no comment. D'accord. Pourquoi c'est propre؟ غادي نشوفوا ما كان حتى كاع incroyable, extraordinaire. يا احكي لنا كيف كي يديروا هما هذو، ماهوش ولا 9 شهور ولا كيف؟ سقسيهم هما. يا مانيش عارف، هما ها sportif عادي normal، incroyable quand même. ماشي واحد يبغي يبكي كي يشوف كيما هاك. On a envie de pleurer quand on voit ça, non؟ Enfin نقولوا الله يجيب الخير والسعادة. امين ان شاء الله. الله تقم ان شاء الله. امين ان شاء الله. تعرف الرمشي تلمسان وضربوه. لا لا، اجا شو بلطجيه اللي ضربوني، بصح من بعد ما شاء الله استقبلوني وعد استقبال في تلمسان، ونسلم على عبد الله من تلمسان، يعطيه الصحه. Voilà, vraiment يعطيكم الصحه. تلاقيت مع d'autres Algériens هنايا؟ Là, c'est la première fois. La première fois. اه c'est la première fois, voilà. تلاقيت في بيكان، بصح هنايا c'est la première fois, ça fait plaisir. De passage هنايا؟ De passage, business، كل شيء على بالك. الله يبارك. ونوري لهم، يبارك فيك، ونوري لهم فاني كي راهم يديروا هنايا باه يخدموا هنايا في باه الجزائر تولي كيما هكا ان شاء الله لك تبارك. ان شاء الله يديروا courage يتكلم ان شاء الله، وان شاء الله. إن شاء الله. بإذن الله بالك. ان شاء الله، الله يحفظكم. أيوه. Et bon séjour à vous. اتهلاو، تحيه الجزائر وتحيه الشبيبه، بارك الله فيكم، صحيتوا، في الامان. هلا شفتوا بعينيكم les Algériens راهم يدوروا عادي، راهم يجوا لي هنا بدون فيزا. اي واحد، اي جزائري يبغي يزور هنايا هونغ كونغ مرحبا به، اشروا ال billet à partir d'Alger, c'est pas trop cher، وزوروا وشوفوا بعينيكم البلدان اللي راهم يخدموا بلادهم، اللي يحبوا بلادهم، اللي يحبوا بلادهم. الحب، تعرفوا شو الحب ولا لا؟ ماشي هضره برك، concret، حاجه ملموسه، يبغوا بلادهم و ça se voit. ها شوفوا بعينيكم، شوفوا، والله تبكوا تبكوا. خير من نيويورك، على بالكم، خير من نيويورك، خير من لندن، خير من باريس. C'est incroyable هونغ كونغ، الناس عايشه. حنايا في البلاد حنا على بالكم في الجريدات كي يهضروا كي تقراو جريده هنايا في هونغ كونغ شنو يهضروا؟ يهضروا على الاقتصاد، يهضروا شو باللي شحال les milliardaires هنايا، شحال الشركات راهم يديروهم. على بالكم باللي هنا في هونغ كونغ 7 ملايين ونص ناس ساكنين هنا، كاين 300 الف من كندا. حنا جزائر نبغوا نروحوا لكندا نعيشوا، mais pas كندا يجوا لي هنا يعيشوا. 300 الف ناس من كندا راهي عايشه هنايا، يعني بتفهموا 60 الف امريكاني، 20 الف فرنسي، يعني بهذو les chiffres هذو تفهموا باللي هذه البلاد ما شاء الله. وجزيره بركه، انتم بغيتوا تشوفوا جزيره، هيا روحوا لهونغ كونغ، كلشي راه واجد. هاكم تشوفوا les Algériens، شفتوا بعينيكم مفاجاه، يجوا normal عادي sans visa, normal. Quand vous voyez ça, vous avez mal au cœur. Vous avez mal au cœur. وتشوفوا الجزائر، الحكومة تاعنا، عسكر تاعنا، النواب تاعنا يخدعوا في البلاد عادي، يبيعوا في البلاد عادي، ويجوا يهضروا لنا كل يوم في التلفزيون، يديروا مقاطعة إعلامية، يكذبوا على الشعب الجزائري وهم خونة، هما الولا، الله يحفظ السر. Catastrophe. شوفوا القهوة كي دايرين هنايا en bord de marina, magnifique l'ambiance، ناس عايشة، ما كان لا بلطاجية لا والو هنايا. راكم تشوفوا ما كان لا بلطاجية لا والو. ونجوا من partout، من الهند، من بنغلاديش، من باكستان. Voilà Starbucks, une chaîne américaine. ها شوفوا بعينيكم حضاره، la propreté، والله كعط ما يسحب، لا بلاستيك لا والو، incroyable. Regardez-moi ça, c'est pas beau؟ كل حاجة في بلاصتها، كل حاجة في بلاصتها. وبلادنا ربي خدعوا فيها. على بالكم انا والله ما رقدت البارح، والله يا الشعب الجزائري، والله ما رقدت كي سمع باللي هذوك النواب، هذوك الخونة تاع النواب باعوا البلاد مع العسكر، اركان الجيش، ومع الحكومه، ومع هذا الرئيس اللي دورنا ماريونيت. على بالكم يا الرب الكريم، قلت العربي بن مهيدي اليوم الجمعه، وراك يا مصطفى بن بولعيد، وراك يا زبانه، وراكم يا حسيبه بن بوعلي، وراكم. شوفوا هذه البلاد منورة راهم يبيعوا فيها، déjà باعوها 100% من الغاز طبيعي من ولاية اليزي ماهوش تاعنا. راكم تسمعوا؟ 100%، 100% du gaz naturel d'Illizi ne nous appartient pas. 52.5% Repsol اسبانيا، 27.5% Eni طاليان، و20% Gaz de France فرنسا. 100% ماهوش تاعنا ومازالوا يبغوا يبيعوا في هذه البلاد. Mais c'est grave. 50%، 50% du pétrole algérien appartient à la société française Total. Mais c'est catastrophique. هادو شنو بغاو يديروا هادو؟ شباب، شوفوا اللي يستحفظوا على الماء، شوفوا اللي يبغوا بلادهم، اللي يبغوا بلادهم. Ça fait mal, ça fait mal, ça fait mal. عندنا فيسبوك باه يعني نخرجوا هذه المصيبة اللي طاحت علينا في بلادنا. وقلت لكم نبقاو كيما كل جمعه، ما على بالهمش كاع بينا، يبيعوا البلاد normal عادي. ها راهم يبيعوا فيها وراهم يتقلقوا بيبيعوها. راكم عاقلين في افريل 2019 قالوا باللي خاصنا عام، عطونا عام برك. تعرفوا هذاك العام شي يديروا به؟ بيبيعوا البلاد، بيكملوا بها، هذا ما كان. C'est catastrophique, c'est catastrophique. Je sais pas quoi vous dire, c'est une honte. ها شوفوا، شوفوا اللي يبغوا بلادهم. على بالكم باللي هذه الشركة Total مع الشركة Cepsa، ونفهمكم شكون هذه ال Cepsa هذه. قدام العالم يقولوا هذه شركة Cepsa اسبانيوليه، صح في القانون اسبانيوليه، بصح من 2011 امارات هي اللي شرات Cepsa. سمعوا مليح، امارات، امارات شرات 100% من الشركة الاسبانيوليه Cepsa اللي راه يدير استخراج الغاز الصخري في تيميمون. سمعوني مليح يا الشعب الجزائري، امارات. على بالكم باللي اركان الجيش يموت على الامارات. شركة Cepsa من الامارات وشركه Total من فرنسا هما راهم يديروا استخراج الغاز الصخري في تيميمون من الاول جانفي 2018. L'entreprise espagnole Cepsa, qui appartient 100% aux Émirats Arabes Unis, avec l'entreprise française Total, exploite le gaz de schiste, qu'on appelle le tight gas, depuis le 1er janvier 2018 à Timimoun. Et depuis que ça a été fait avec Oud Qaddour. راكم تسمعوا Oud Qaddour اللي ماهمش يحوسوا كاع عليه، راه في القطار. هو اللي باع البلاد، هو اللي دار استخراج غاز صخري في الجزائر. Mais c'est catastrophique، ما كان حتى واحد يعوس عليه، و les gens تاعنا راهم يحبسوا فيهم. يا الشبيبة نعاودها لكم، اي واحد عنده مخالفة اللي هذو دخلوا من الحبس، راني هنايا نخلص المخالفة. اتصلوا بيا بالايميل ولا كلموا خونا لطفي منسق رسمي تاع الحزب حركة الشباب والتغيير. ما تخافوا ما والو، je paye toutes les amendes des militants des droits de l'homme en Algérie اللي يمشوا بطريقة سلمية قانونية ديمقراطية وحضاريه. ما تخافوش من هذا المافيا تاع 40 سراق اللي راهي تبيع في البلاد. Imaginez انا كنت في بيجي هذيك خطره، imaginez ما خلونيش نخرج، وهنا راني في هونغ كونغ. هونغ كونغ ما عندي لا بابا لا لما ربي يرحمهم، هونغ كونغ يخلوني ندور وين نبغي، بيكان ديكتاتوريه تخليني ندور وين نبغي، وبلادي بلادي يحبسوني في Alger قدام الناس، يدخلوني في الكاميو تاع محابسيه. ما نخافش انا من الكاميو تاع محابسيه، انا راني باغي ندخل الحبس ونشوف خوتي مساكن، خواتاتي مساكن اللي دخلتوهم بالحقره. فرنسا ما دارتهاش يا الخونة يا الخونة يا الخونة، وما تخلونيش ندور انا في بلادي. انا ما خافش منكم، انا نجي البلاد، نجي البلاد ونقابلكم في وجهكم، فهمتوني ولا لا؟ ونهضر في البلاد انايا، ماشي كيما شي ناس يهضروا من الخارج، فهمتوني؟ انا ما خافش، نخاف من ربي سبحانه، فهمتوني؟ Je n'ai peur que de Dieu parce que je le respecte. Mais vous êtes qui? Mais vous êtes qui pour nous détruire comme ça? باه تكسروا المستقبل تاع الشبيبة الجزائريه. بلاد complet راكم تفسدوا فيها، راكم تبيعوا فيها. Mais c'est grave. شوفوا شوفوا الحكام اللي يبغوا بلادهم، شوفوا شوفوا ال résultat. شفتوا ال résultat ولا لا؟ انتم واش درتوا؟ لا بني مسقم ما درتوش فيه la fuite، ما تعرفوا ديروا والو، ما تعرفوا ديروا والو. جامع ما قدروش تصنعوه، حتى عيطوا للشينوا 60,000 شنوي ما يديروه. Vous êtes des incapables. Vous n'avez pas de compétences. ما عندكمش كفاءات باه تسيروا بلاد انتوما. Vous êtes zéro، ها zéro كيما اليزي. تعرفوا شنو؟ سمحوا لي، اليزي الجزائر عندها 0% في اليزي، راكم zéro كيما الاليزي. انتوما تبيعوا البلاد، هذا ما تعرفوا ديروه. باه تبيعوا البلاد انتوما الاولى، بصح باه تسقموا البلاد انتوما توالا. انتوما بغيتوا تسيروا البلاد، انتوما بغيتوا ديروا انتخابات مزوره à l'avance مع بدوي. بدوي ما بغيتوش تخرجوه، علاه هذا فرعون تاعكم ولا لا؟ واش يكون؟ واش يكون هذا؟ هذا بدوي اللي زور 6 ملايين استمارات، وواحد ميت، بوتفليقه ميت. C'est pour ça ما تزيدوش كاع تسمعوا بها parce que ميت. قلت لكم باللي ميت في عام ونص، قلتوا نكاز مهبول. نكاز ماهوش مهبول، نكاز ما يخافش. شفتوا la différence ولا لا بين واحد مهبول وما يخافش؟ ما نخافش، نخاف من ربي سبحانه. انتوما ما خافش منكم، ما على باليش كاع بكم يا الحكام تاع ربعة دورو اللي بعتوا البلاد. والله لا خلصتوها غالي وربي كبير ان شاء الله. Vous allez payer très cher votre acte de traîtrise. Oh, how are you? Hi. Hi, hi. I'm a Sally Sala Sagala Gitala. Algeria. Oh, Australia. Algeria. I'm a Sala Sala Tali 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 Sala. Stand with Hong Kong. Fight for freedom. I'm a Sala Sala Sala. Sorry. Yes, راكم تسمعوا حرية لهونغ كونغ. Voilà. حرية Hong Kong. حرية. حرية Hong Kong. يعطيك Fight الصحة. for freedom. واه شفتوا Yeah, ولا كيف freedom. عم يحقروا فيهم. Yes. I hope you remain free. You are Algerian guy, yeah? Yes, absolutely, yes. Yeah. Vous parlez français? Oui, tout à fait. Oui, je vous connais de. Vous faites pas mal de politique. Exactement. Yes, no problem. Yes. Thank you very much. I hope you will stay free Thank in Hong you. Kong. You're welcome. Yes. Hong Kong. Hong Kong. See you. Bye bye. Thank you very much. Bye bye. Take care. Thank you. You Ouais, too. السلام عليكم. Je vous ai vu, même en France, vous, avec les polémiques des burkas, vous payez les amendes. Pour le niqab, oui, tout à fait. Et maintenant pour le hijab aussi. Pour le hijab aussi. Ouais, Non, tout à fait. vraiment, Vous êtes algérien? Non, je suis tunisien. Mais j'ai. Ah, eh ben, ah, شوفوا. Vraiment, merci au peuple tunisien de nous avoir donné une leçon de démocratie. Ah, عطيتونا درس ديمقراطي. لا. أصار بكم، أنا كنت في تونس، أنا فاني كنت في تونس في الانتخابات، كنت في تونس عندكم. والله ما شاء الله استعرب بكم، عطيتونا درس ديمقراطي ما شاء الله. ما شاء الله، bon شفتوا courage. شفتوا ولا لا؟ خوتنا واخواتاتنا في هونغ كونغ. استعرب بكم، الله استعرب يحفظكم. بكم، الله يحفظك خويا. آمين ان شاء الله. Bon courage. Merci à vous aussi، وتهلاو في روحكم، وتحيا تونس المغرب الكبير ان شاء الله. وتحيا الجزائر. شكرا لكم، صحيتوا في الامان. Voilà, alors اولا شفتوا هذوك تاع هونغ كونغ ولا لا؟ واش قالوا؟ قالوا لازم الحرية في هونغ كونغ parce que الصين راهي تحكر، راهي تحكر في هونغ كونغ، راهي تحكر فيها، باغي تقلع على كاع الحريه. وشفتوا خوتنا واخواتنا من تونس عطاونا درس ديمقراطي بدون عنف، بدون تزوير، بدون اي حاجة اللي يقدروا يحشموا منها. ما يحشموش parce que عطاونا درس ديمقراطي حضاريا. ويعطيكم الصحة يا خوتنا التوانسه. انا نعطيكم un exemple، طردتوني le 8 فيفري 2018، بصح من بعد سقمتوها ويعطيكم الصحه. اي واحد يغلط معليش، à condition من بعد يسقمها. حنا مشكل في بلادنا وراه يوم يغلطوا كل يوم هم يزيدوا ويزيدوا ويزيدوا ويزيدوا، راهم يزيدوا يكسروا في بلادنا، يكسروا في بلادنا. وعلى بالكم انا من 2013 راني دخلت في الساحة السياسية الجزائرية و jamais قطعت لياس. Yes! The future of Hong Kong. Yeah, I said future of Hong Kong. Future of Hong Kong，你唔攞住你咁樣，你 Future of Hong Kong。講。你係 你 講你 You have to 講 say that and then you can talk, okay? OK，你話 Future of Hong Kong。 Future Hong Kong. Ouais, تحيا هونغ كونغ. Yay! Thank you. Thank you, you Thank too. you. Bye bye. See you. See you. راكم تشوفوا ولا لا؟ يا ودي واوا، حنا رانا باغيين باللي ولادنا في الجزائر يديروا كيما هاك. راكم تسمعوا ولا لا؟ Future يعني المستقبل. راهم باغيين يقعدوا كيما راهم اليوم، الرمز الحرية في العالم. راكم تسمعوا ولا لا؟ يا الشعب الجزائري ما تخافوش من هذا المافيا، لازم واحد يكافح. على بالكم اللي كل يوم هم يديروا مظاهرات هنايا، كل يوم، ماشي الجمعه. كل يوم راهم يديروا مظاهرات باه هونغ كونغ تبقى حريه، حره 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 حره. راكم تسمعوا ولا لا؟ كل يوم، parce que على بالهم لو كان الصين تستعمرهم et c'est fini دايما. الله الجزائر كيف كيف. هاكم تشوفوا كل شيء معاكم، تخرجوا، انا نخرجوا، انا يقبضوني معليش، انتم راكم تقدروا ديروا تخرجوا. ها شوف واش داروا، باعوا البلاد normal. قانون المحروقات هذاك، la loi sur le gaz et le pétrole، عادي. هم يدخلوا الشبيبة في الحبس عادي، temps en temps يخرجوا اربعة ولا خمسة يباه يقولوا باللي كان عداله. ما كان العدالة لا والو. هذو كاع راهم يسيروا في البلاد في العدالة الجزائر، هذو كاع مافيا معاهم، كاع مافيا. وشفتوهم شراوهم ب4 دورو، حبسوا الاحتجاج تاعهم. حنا تشوفوا باللي ما تقدروش ديروا الثقة في السياسيين ولا الناس العدالة في الجزائر، parce que كاع مافيا واحده، كاع تشروه ب4 دورو، كاع تشروه ب4 دورو. فهمتوني ولا لا؟ وانا الحمد لله حتى واحد ما يشريني، لا في الجزائر، لا في فرنسا، لا في هونغ كونغ، لا في الامريكان، في كبير. الحمد لله 20 سنة كيما هاك ما نخدم ما والو، وندير فيكم التير. فهمتوني ولا لا؟ ندير فيكم التير وراني حر ونبقى حر، parce que ما نخاش منكم انايا. انا ما تحبسونيش compte CCP ولا خدمتي في البلاد. انا الدينار ما ديتوش من البلاد، راكم تسمعوا؟ دينار ما ديتوش من البلاد. راسي مرفوع، à l'aise à l'aise، الحمد لله. والدي ربي يرحمهم رباوني قراوني بان نبقى حر في حياتي وما كان حتى واحد يحكم فيا. فهمتوني ولا لا؟ انا نقدر نهضر على اي بلاد، على الامريكان، على فرنسا، على الجزائر، على سويسرا، على الامارات، على قطر، كاع نعطي لهم قط. تعرفوا علاه؟ parce que ما كان حتى واحد يخلصني. فهمتوني؟ راني حر. Je peux critiquer tous les pays du monde et vous savez pourquoi؟ Parce que personne ne me paye. فهمتوني ولا لا؟ Personne. Je suis un homme libre et je resterai un homme libre. بارك الله فيكم. تحيا الجزائر، الله يرحم الشهداء، وجمعة مقبولة إن شاء الله.